السلام عليكم شباب، جاء كل يوم بمقطع جديد وحلقة جديدة يا أصدقائي من لعبة جديدة من قناة أم جيمر. أصدقائي أول شيء أصدقائي لا تنسوا أول شيء ضغط اللايك وضغط والاشتراك بالقناة وتعليق، يعني تعليقات، بدنا تعليقات، بدنا مشتركين، بدنا مشتركين يا شباب. جايين كل يوم بلعبة جديدة اسمها سبوي سيرف. مثل ما شايفين يعني بتوقع انه كتير ناس بيعرفوها. طبعا فيها شي مليون لاعب، طبعا فوق المليون. ياب شباب، يعني لا تنسونا اللايك والشير والسبسكرايب. طبعا شباب، هاي اللعبة طبعا حدثوها جديدة، طبعا تحدثت وكل شي، يعني ما صار لها زمان محدثة. مثل ما شايفين هاي الصورة، هذا أنا. طبعا ضافوا سكنات جديدة وكل شي جديد ان شاء الله يا رب. ان شاء الله اليوم يعني نزلوها، يعني هي حلوة تسلاية، للتسلاية يعني. يا شباب بس ثواني. طب اوكي. يا شباب صوت، اسف صوت شوي عالي. اوكي شباب، ما نطول معكم بالمقطع. مثل ما شايفين راح نشوف السكنات الجديدة والشغلات اللي نازلة جديد، وان شاء الله بالمقطع الجاي راح تكون قلت ناو. والله ما فهمت. وعد المشتري هاي $1. ان شاء الله يا شباب المقطع الجاي راح نكون معنا جميع هاي السكنات. دي شباب دي والله حلو هذا. مثلا شايفين شباب هاي كلها قديمة، بس هذا جديد، هذا السكن جديد. وات هذا قديم. اوكي خلينا نشوف من السكيبوردات. ما اتوقع في شي جديد. يا في هاي بعد 9 ايام اذا ما شلنا مجمعين 50,000 راح تروح. اوكي شباب المقطع جاي هاي راح تكون معي. وين هاي؟ وين هاي مقطع جاي ان شاء الله، يعني مقطع يعني بعد مقطعين 3، يومين 3 بيكون معي. هاي الام اللي جت ناو. اوه بورجينا. حلو والله شباب، حلوة باين. بعد يومين هي راح تروح، يعني يمكن اليوم يمكن اشتريها، يمكن يوم ما بعرف. اذا فضيت والله شباب راح اشتريها. $1 يعني رخيصة ولا شي. هدول رخاص كمان، ارخص شي. بس المشكلة هاي، واو هاي بتنط الواحد نطة غير شكل. طيب شباب، خلينا نشوف. على فكرة شباب، على فكرة وين ارجع شوي لورا. شباب على فكرة اليوم الساعة 12 بالليل راح ينزل مقطع جديد عن لعبة فري فاير. واللي بحب يا شباب يلعب فري فاير طبعا، اللي مقاطع بالقناة اشتركوا وحطوا لايك وشير وسبسكرايب، يعني مش يعني وصلنا مشترك. يا شباب يعني تجينا ان شاء الله دعم. بدنا يعني دعم خرافي هيك، يعني دعم. فجروا هيك اللايكات، فجروا السبسكرايب. طلع من رحنا، فجروا كل شيء يا شباب. فجروا القناة من اللايك والسبسكرايب والديسلايك وكل شيء. طبعا ديسلايك لا. طيب يا شباب، اليوم مثل ما قلت لكم الساعة 12 بالليل ان شاء الله راح ينزل مقطع عن فري فاير. اذا حسنت انزل طبعا راح انزل يا شباب، بس بكرة اتوقع ما في مقطع. بكرة ما راح انزل، طبعا مشغول شوي. طيب شباب، طيب في اوكي والله لحقنا بالصعوبة. صراحة صار شوية في لاجات، صار. طيب يا شباب طبعا هي يعني لعبة حلوة. شباب على فكرة المقطع اليوم بالليل لا ما راح انزل مقطع، بس بكرة بدال اليوم راح انزل مقطع عن تهكير هاي اللعبة. اللي بيحب يهكرها حيكون تحت، يعني يحط بلاها. شباب اللي بيحب انه ننزل مقطع يعني يكتب تحت التعليقات. يلي بده اللعبة هاي مهكرة جاهزة يكتب طبعا الحالتين انا بكره راح انزل عليها مقطع مهكرة جاهزة. شباب كل شي راح يكون مجانا، بس تضغط هون، بس تاخذهم مجانيا يا شباب. اللي بده حتى هاي شباب دبل كوينز، دبل اول كوينز بيك اب. هاي راح تكون لكم مجانية يا شباب بكرة.
بكرة يا شباب الساعة 8 راح تاخذوها مجانا. كل شي مجانا راح يكون يا شباب. تهكير الصراحة غير شكل، طبعا احبه. اوكي شباب، اللي بدي اشوف هاي اذا بدكن هاي بتكون اوكي. اوه هذا عرض 300 كوين. طيب اللي بده اياها شباب مجانا راح احط لكم تحت مجانا شو اسمه مهكرة. احط لكم تحت رابط لصديقي رضا جيم رضا ريد اكس جيمر. اشتركوا بقناته قد ما عندي طبعا مشتركين. ها شباب شو صار؟ صح ضغطنا على الاعلان. ها شباب يعني في عنده الصراحة هو عنده العاب مهكرة، ويعني العاب خرافية وحلوة ومهكرة كمان. اللي بده العاب مهكرة طبعا راح تلاقوا بقناته. شباب لا تنسوا اللايك وشير وسبسكرايب. راح تكون قناة بكرة عن اللعبة المهكرة. طيب يا شباب بدكم شي؟ سلم. باي باي.